الخساره انا ما نعتبرهاش خساره. Bon, techniquement, c'est les trois points perdus, بصح كي نشوفوا مجريات اللقاء نقولوا باللي وداد بوفاريك اليوم سرقنا، يعني الحقيقه، يعني parce que كي نشوفوا مجريات اللقاء ما داروش حاجه كبيره باش يفوزوا باللقاء. احنا كنا حذرنا اللاعبين تاعنا من الكرات الثابته parce que على بالنا باللي الخصم جاي يلعب, au pire des cas جاي يلعب على تعادل، ولكن كان يعني يحوس على الكرات الثابته. حذرنا اللاعبين. On fait une faute inutile، نقولها صراحه، يعني خطا ما كانش لازم نديروا خطا 7 دقائق الاخيره وفي منطقه ما كانش فيها خطر. C'est le même cas كيما صارت لنا مع معسكر. كنت حذرت, faut pas faire des fautes inutiles. C'est une faute inutile qui nous a coûté cher في balle arrêtée. Mais bon, اليوم الا نقدروا نقولوا فريق اهلي برج بوعريريج واش يخصو الحظ ويخصو ثاني, bon, on sait, c'est-à-dire لقينا رواحنا قدام حارس اللي quand même الى نشوفوا في الدقائق الاخيره يخرج ثلاث كرات في دقيقه واحده، يخرج ثلاث كرات يعني تاع اهداف. Bon, on a manqué de chance, de réussite, et avec un bon gardien نعاود نقول باللي يعني كنا نستاهلوا خير من هكذا، ولكن الخساره هذه مش راح تاثر فينا بدليل l'état d'esprit qui في غرف حفظ الملابس vraiment يعني خلعوني انا اللاعبين ب la solidarité تاعهم. قال لك c'est le moment, on va se ressaisir، نكونوا اكثر قوه، ورانا في ثالث مقابله في البطوله، البطوله مازالت طويله. احنا ماناش رايحين, c'est-à-dire on va pas baisser les bras, on va travailler davantage باش ان شاء الله نكونوا يعني في مستوى تطلعات الانصار تاعنا اللي نقول يعني نشكرهم ونشكرهم بزاف على الوقفه تاعهم، بالرغم عني انه يعني كما نقولوا حنايا اليوم on les a déçus، ولكن هذه كره القدم. نقول مره اخرى يعني on méritait pas cette défaite، هذه هي. Bon، انا الخساره شغل تاثر من الجانب تاع كنا في la lancée وحنا بغينا نكملوا في هذه la lancée باش نبروفيتو ال maximum في ال début تاع la championnat هذه، و même temps تاني كانت بالك تكون حافز باش نحطوا رجلينا في الماء يبردوا كما يقولوا، وهذه شغل توري اللي جايه باش نديروا في بالنا باللي les matchs كاع صعاب، ما كانش تاع في بلادك وبرا. ان شاء الله حنا الخساره نسيناها في ال vestiaire مع les joueurs parce que كامل groupe soudé وكاع خاوه. ان شاء الله حنا نعوضوا هذه الخساره، نعوضوها مع الشعب تاعنا، نعوضوها لهم المباراه الجايه في وهران، وان شاء الله بالخدمه، باش نعوضوها لازم بالخدمه. ونشكرهم ونبارك لهم فريق وداد بوفاريك على هذا الفوز، ونطلب السماح من الانصار تاعنا بزاف بزاف اللي خيبناهم اليوم وكانوا بكثره. نخلفها المره الجايه، نخلفوها لهم ان شاء الله. شنو نقول لك على المقابله تاع اليوم؟ ديناها بروح رياضيه، لعبنا مليح، الله غالب، درنا des occasions وين بوفاري كانوا bien placés، كانوا اللور، وين حنايا درنا des occasions ملاح، كنا قادرين نماركو 3 buts ولا 4 buts، وين هما استغلوا الفرصه وماركاونا but. Mais الحمد لله، غير تشوف كي تشوف ال groupe هكا في ال vestiaire تو كاع خاوه malgré الخساره et tout، ما تغيظكش، malgré شغل supporters تغيظوا الخساره. Mais واش نقول لك، حنا ادينا مباراه في تقدر تدخل في القمه، وهذه الخساره راح تزيد تخلينا نحطوا رجلينا مليح في الارض. واش نقول لك، بصحتهم نادي وداد بوفاريك على الفوز هذا، وهذا ما كان، الله غالب، وان شاء الله حنا نزيدوا نروحوا لازم ان شاء الله باش نديروا نتيجه ان شاء الله، وان شاء الله يعني. Bon، السلام عليكم. Bon، الخساره كانت اليوم مره، وين لو كان شفتوا الماتش باللي درنا كاع واش اللي علينا ولعبنا mieux qu'eux ودرنا les actions اكثر منهم. وشنو الحارس المرمى لنا je pense باللي كان في نهاره اليوم. وكما يقول لك حنا الحمد لله le groupe il est solide، والخساره هذه bon مزيه جات في ال début تاع ال championnat باش واحد يدارك الامور تاعو، ونزيدو نخدموا ان شاء الله كما يقول لك plus sérieux, plus تما objectif ان شاء الله. وان شاء الله كما يقول لك القدام حاجه مليحه ان شاء الله. Bon، الخساره انا كما تكلمت مع اصحابي les joueurs، bon كما يقولوا الخساره هذه مفيده، انا لي انا على حسب l'expérience اللي عندي مفيده بهكذا باش الناس تنسانا شويه، راك فاهم، الناس تنسانا و en plus باش الضغط يروح علينا، راك فاهم، كي الضغط يروح علينا نكونوا في ارتياحيه ان شاء الله.